في أصوات قليلة جدا في العالم عندها نفس القوة والتأثير، زي أصوات نبضات قلب جنين. ده حرفيا إيقاع الحياة نفسها، أول لحن بنسمعه. في الشرح ده هنغوص في العلم والتصميم المذهل ورا الأجهزة اللي بتخلينا نقدر نسمع العلامة الحيوية دي. طيب، من أمتى بنبدأ نسمع الصوت ده؟ تقريباً من الأسبوع السابع من الحمل. وطبعاً الموضوع مش مجرد لحظة عاطفية للآباء والأمهات، لا، دي أداة تشخيصية مهمة جداً بيستخدمها الأطباء عشان يطمنوا على صحة الجنين طول فترة الحمل وحتى وقت الولادة. طيب، الأطباء بيدوروا على إيه بالظبط؟ الرقم ده هو المفتاح، من 110 ل 160 نبضة في الدقيقة. ده المعدل الطبيعي والصحي. أي تغير كبير عن المعدل ده ممكن يكون إشارة لمشكلة، وعشان كده القدرة على قياس الرقم ده بدقة حاجة في منتهى الأهمية. وهنا يجي السؤال الكبير، إزاي أصلاً ممكن نسمع قلب صغير جداً بينبض كل جسم شخص تاني؟ الموضوع ده تحدي هندسي وفيزيائي كبير بجد. الإشارة ضعيفة جداً وفي ضوضاء كتير من جسم الأم، فإزاي بنقدر نتجاوز كل ده ونعزل الصوت المهم ده؟ الإجابة كلها بتتلخص في مبدأ فيزيائي ذكي جدا اسمه تأثير دوبلر. المبدأ ده بنشوفه في كل حاجة حوالينا، من أول توقعات الطقس لحد أجهزة مراقبة الجنين. يلا بينا نشوف إزاي. يعني إيه تأثير دوبلر؟ ببساطة شديدة، هو التغيير اللي بيحصل في تردد أي موجة لما مصدرها بيتحرك. المفهوم البسيط ده هو أساس التكنولوجيا اللي بتخلينا نسمع قلب الجنين، وهو المبدأ اللي قايمة عليه معظم الأجهزة المستخدمة النهاردة. كلنا أكيد لاحظنا الموضوع ده. فكر كده في صوت عربية الإسعاف، صوتها بيبقى حاد قوي وهي بتقرب منك، وبعدين بيخفت وهو بيبعد. الصوت نفسه متغيرش، اللي اتغير هو إن حركة العربية بتضغط الموجات الصوتية وهي جاية عليك وبتمددها وهي بتبعد. ده هو تأثير دوبلر بالظبط. ونفس المبدأ ده هو اللي بنطبقه على قلب الجنين. جدار القلب الصغير ده وهو بيتحرك عشان يضخ الدم بيشتغل بالظبط زي عربية الإسعاف المتحركة، بيغير تردد الموجات فوق الصوتية اللي بترجع منه. وهنا بقى بتظهر عبقرية التصميم الهندسي للجهاز. الجهاز أو المسبار ده بيبعت موجات صوتية عالية التردد، إحنا مش بنسمعها، لجوه الرحم. لما الموجات دي بتخبط في قلب الجنين اللي بيتحرك بترجع تاني بس بتردد مختلف شوية. الجهاز بقى متصمم مخصوص عشان يلقط التغيير الصغير ده في التردد ويحوله لصوت نقدر نسمعه. تمام، عرفنا المبدأ العلمي. طيب إزاي الجهاز نفسه بيترجم التغير البسيط في الصدى ده لرقم دقيق على الشاشة؟ يلا ندخل جوه الجهاز ونشوف. الرحلة دي بتبدأ بالمسبار اللي بيلقط الصدى. بعدين الإشارة الضعيفة دي بتدخل مرحلة تنظيف عشان نشيل كل الضوضاء اللي جاية من جسم الأم. الخطوة اللي بعدها الإشارة بتتحول لصيغة رقمية، وفي الآخر بيجي دور المعالج أو مخ الجهاز اللي بيحلل البيانات دي ويحسب النبض ويعرضه قدامنا. طيب، هل تقنية دوبلر بالموجات فوق الصوتية هي الطريقة الوحيدة؟ لا، المهندسين طوروا طرق تانية، كل واحدة ليها مميزاتها وعيوبها، وده بيورينا إنه مفيش حل واحد مثالي لكل الحالات. لو بصينا بسرعة على الجدول ده هنلاقي إن الموجات فوق الصوتية دقيقة جدا بس حساسة للحركة. في كمان تخطيط كهربية القلب عن طريق البطن، وده بيلقط الإشارات الكهربائية للقلب مباشرة، بس المشكلة إن الإشارة ضعيفة قوي. والحل الأبسط والأرخص هو الميكروفون المكثف، بس مشكلته إنه بيلقط أي ضوضاء حواليه. يعني كل تصميم هو في الآخر موازنة بين الدقة والراحة والتكلفة. الاقتباس ده بيلخص التحدي الهندسي الضخم في موضوع تخطيط كهربية القلب للجنين. تخيل إشارة الأم أقوى ب10 مرات من إشارة الجنين. إنك تفصل الإشارة الصغيرة دي عن الإشارة الكبيرة دي بيحتاج معالجة معقدة جدا، بالظبط كأنك بتحاول تسمع همس في حفلة صاخبة. كل ده كان في الغالب محصور جوه العيادات والمستشفيات، بس الوضع ده بيتغير بسرعة جدا. يلا نشوف إزاي التكنولوجيا الحديثة بتخلي المراقبة دي أسهل ومتاحة في كل مكان. هنا بنتكلم عن إنترنت الأشياء أو IoT. لما بنطبق المفهوم ده على الرعاية الصحية فده بيفتح الباب لإمكانيات جديدة تماماً لمراقبة عن بعد. يعني الأطباء يقدروا يتابعوا صحة الجنين وهو في بيته. وده شكل الموضوع عملياً، مجرد جهاز استشعار صغير بيتوصل بالسمارت فون بيقدر يعمل نفس اللي كان بيعمله جهاز كبير في المستشفى زمان، وبيسجل البيانات ويبعتها للدكتور مباشرة. المنظومة كلها بتشتغل كده. العملية بتبدأ بالمستشعر اللي الأم بتلبسه، بعدين شريحة صغيرة في الجهاز بتعمل معالجة أولية للبيانات قبل ما تبعتها للسحابة أو الكلاود عشان تحليل أعمق. وفي النهاية النتائج والتنبيهات بترجع للأم على تطبيقها وللطبيب كمان. حلقة متكاملة ومستمرة من المراقبة والتواصل. ده هو التحول الكبير اللي بنعيشه دلوقتي.
من جهاز ضخم في المستشفى لجهاز استشعار صغير متصل بالإنترنت في البيت. دي ثورة حقيقية بتدي الناس معلومات أكتر وتحكم أكبر في صحتهم. وده بيخلينا نسأل سؤال مهم: إيه اللي هيحصل لما القدرة على مراقبة أول علامات الحياة ما تبقاش محصورة في عيادة، وتبقى متصلة ومستمرة وفي إيدينا حرفياً؟